السلام عليكم ورحمة الله. إخواني أخواتي، لقد عدت إليكم مجددا. كما شفتم في الحصة الماضية كنا شفنا الفعل الثاني لفعل الكينونة هو فيربو يستار إن لينغوا إسبانيولا، وشفنا كيفاش كيتصرف، وشفنا بعض الأمثلة الغونوس إخمبلوس يعني مع كيستعمل. واليوم سوف أذكركم يعني كيفية تصريف الفعل إستار وفوقاش كنستعملوه، يعني فوقاش كنستعملو فعل إستار، يعني الكاركتيرستيكات ديالو، المميزات اللي كنستعملو معاه فعل إستار. Ahora vamos a ver solo el recordatorio de cómo se conjuga el verbo estar y luego vamos a ver cómo se utiliza el verbo estar، يعني كيفاش كنستعملوه وكيفاش كيستعمل. Vamos. مثلا هنا conjugar el verbo estar، هذا غير recordatorio، احنا درنا الحصة الماضية كنا صرفناه، هذا خصو يتحفظ ضروري هذا verbo estar. كاين كيف yo estoy، tú estás، él ella usted está، nosotros estamos، vosotros estáis، ellos ellas ustedes están. سوف أعيد شوية تمركز الله يرحمكم الوالدين، حيث هذا الفيربو مهم جدا في اللغة الإسبانية. verbo ser o estar هما los verbos más importantes de la lengua española. يعني هادم se confunden a muchas personas alguna duda، يعني فوقاش كيستعملوا ser وفوقاش كيستعملوا estar. وفي هذه الحالة خصنا حنا كنشوفوا كيفاش كيتصرف ونشوفوا مع من كيستعملوا يعني الاستعمالات ديالو، باش ما نبقاوش نتخالفوا فوقاش غنستعملوا ser وفوقاش غنستعملوا estar. سوف أعيد. yo estoy أنا أكون، tú estás أنت تكون، él ella usted está هو أو هي أو حضرته يكون، nosotros estamos نحن نكون، vosotros estáis أنتم تكون، ellos ellas ustedes están هما أو هن أو حضرتهن يكونون. Ahora vamos a ver يعني cuando utilizamos el verbo estar، فوقاش كنستعملو هاد الفعل estar، مع من كيستعمل، باش نعرفوا الاختلاف ديالو بين فيربو سير كيفاش كيستعمل. الحصص المقبله ان شاء الله ديك الساعه ندير لكم واحد الدرس يعني ها كيفاش كنستعملوا estar وها كيفاش كنستعملوا سير، باش ننتهوا من هذا الدرس، هذا مهم جدا. Ahora vamos. El uso del verbo estar، el uso del verbo estar، el uso هو استعمال، utiliza ولا usar بحال. el uso del verbo estar استعمال الفعل estar كيفاش كيستعمل. la primera característica más importante، المميزة ديالو característica más importante del verbo estar es la ubicación o localización o lugar، يعني المكان. مثلا قال لك شي واحد donde estás يعني بحال كيهضر معاك انت، كيهضر معاك donde estás اين انت كتجاوب مثلا estoy en casa انا اكون في البيت في المنزل، او estoy en la casa انا في المنزل، estoy en la casa هاد المنزل، هادي la casa كتعود على la ubicación المكان، la casa هي المكان، هي مكان. estás en la escuela أنت في المدرسة، تكون في المدرسة أو أنت في المدرسة. estás en la escuela، escuela هي المدرسة، هاد escuela كتعود على المكان، escuela هي المكان. Ahora vamos a ver otra característica más importante también, que es el estado de ánimo. el estado de ánimo de una persona يعني الحالة يعني ديالو أو المزاج، الحالة النفسية أو إلى آخره. estado de ánimo. مثلا عندنا ejemplo هنا، يسرا está contenta. يسرا está contenta. يسرا es una persona، واحد الشخص سميتو يسرا، واحد البنت سميتها يسرا. يسرا está contenta هي فرحة. يسرا está contenta هي فرحة، يعني estado de ánimo ديالها فرحانة. Juan está triste. Juan es un nombre extranjero، por ejemplo español o francés. Juan español. Juan está triste. Juan هو حزين، triste هو حزين. contenta هو فرحانة، triste هو حزين. المزاج ديال يسرا هنايا في هذه الحالة contenta يعني هي فرحانة، و Juan está triste
خوان في هذه الحالة حزين، هذا هو استادو دي انيمو، حالة النفسية أو المزاج ديال una persona. Ahora vamos a ver otra característica, la situación. Situación هي الوضعية. Situación هي الوضعية. مثلا عندنا un ejemplo, la puerta está cerrada. La puerta está cerrada. عندنا الباب مفتوحة، هي مفتوحة. الباب está cerrada. Perdón, مسدودة. مسدودة cerrada يعني مفتوحة abierta. La puerta está cerrada مغلوقة. يعني ملي كنهضروا على الباب هنا الوضعية الباب كي دايرة، واش مفتوحة ولا مغلوقة؟ هنا cerrada مغلوقة. La puerta está cerrada. الباب مغلوقة. La copa está llena. La copa está llena. يعني واحد الكاس اون باسو está llena عامر. يعني عامر. الوضعية ديال هاد الكاس هذا ماشي خاوي او لا في النص، بل انما هو عامر. La copa está llena. Y tenemos otra característica más importante también. Se utiliza con el verbo estar. Verbo estar más gerundio. هاد الخيرونديو الى جينا نشرحوها بالعربيه كتسمى بحال الحاضر المستمر. الحاضر المستمر، خيرونديو هو الحاضر المستمر. ضروري كنديرو مهما عندنا استار خصنا ضروري تكون موراها، الا كانت موراها خيرونديو يعني كتسمى الحاضر المستمر شي حاجه كنديروها في ديك اللحظه نيت. ملي كيقول لك مثلا شي واحد كيستا سافيندو شنو كدير؟ مثلا انت كنتي مثلا كتاكل كتقول له استوي كوميندو. مثلا عندنا اكزامبل استوي كوميندو يعني في ديك اللحظه باقي ما ساليتيش حاجه، تكون باقي ما ساليتيهاش. مثلا استوي كوميندو استوي توماندو كافي المومينتو يعني في ديك الوقت اللي كيهضر معاك انت كدير ديك الحاجه باقي ما مسالياش، يعني كيتسمى خيرونديو كيتسمى الحاضر المستمر. سوف اعيد شويه التركيز عافاكم. conjugar el verbo estar. ها كيفاش كيتصرف؟ yo estoy, tú estás, él, ella, usted está, nosotros estamos, vosotros estáis, ellos, ellas, ustedes están. estoy debe memorizar. خصو يتحفظ ضروري. هذا خصو يتحفظ. verbo ser و estar خصهم يتحفظوا ضروري. El uso del verbo estar se conjuga de esta manera. El uso del verbo estar. La primera característica, la ubicación. Estoy en casa, أنا في المنزل. Estás en la escuela, أنت في المدرسة. El estado de ánimo, حالة نفسية لشي واحد. يسرا está contenta. Juan está triste. يعني يسرا está contenta هي فرحة. Juan está triste هو حزين. عندنا la situación الوضعية. La puerta está cerrada. الباب مغلقة. La copa está llena. واحد الباسو lleno de agua o de zumo de cualquier cosa. يعني lleno الوضعية ديالو عامر ماشي في النص وماشي خاوي. وعندنا هنا لا كاركتيرستيكا مثلا ماس امبورطانتي تامبين estar ماس خيرونديو. estar زائد الحاضر المستمر. خيرونديو هي الحاضر المستمر ملي كدير شي حاجة وباقي كديرها باقي ما تسالاتش كديرها. هنايا استوي كوميندو. ملي كنقول انا استوي كوميندو يعني باقي كناكل ماشي غناكل او لا كليت، باقي كناكل انا يعني في الحاضر المستمر. يعني باش نقول لكم واحد الريغلا خينيرال على هذا استار يعني تيمبورال، الغو تيمبورال ماشي بيرماننتي بحال سير الغو بيرماننتي كيكون على طول، ولكن استار هو الغو تيمبورال يعني غير وقتي. كما لاحظتوا معايا شوفوا هنايا مثلا في هذا استادو ديالي عندنا هنا يسرا استا كونتينتا، يسرا فرحانه، ولكن قدر يوقع لها شي حاجه ولا تسقط، ما ربنا دير شي امتحان وما غتجيب شي نقطه مزيانه ولا شي حاجه غيتغير المزاج ديالها، غتولي يسرا استا تريستي ا كاوسا ديال الاكزامين بوركي نو ساكادو انا بوينا نوطا ما جابتش النقطه مزيانه، مثلا كانت عواله تجيب 14 15 جابت 7 او لا 8، يعني غتولي كونتينتا. مثلا خوان استا تريستي هو حزين، هو حزين قدر غدا ولا بعدو غتجيلو شي اخبار شي نوتيفيا يعني وين نوتيفيا يعني يقدر يرجع اليغري موي فيليس يعني يرجع سعيد كونتينتو، يعني الغو تيمبورال. الفيربو ستار الغو تيمبورال يعني كيكون غير وقتي وصافي زمني. ولهذا اخواني اخواتي لقد انهينا هذا الدرس، اتمنى ان تكونوا قد استوعبتم معي في هذا الدرس
verbo estar y cómo se utiliza verbo estar con los ejemplos y características más importantes, la ubicación, estado de ánimo, situación, estar más corriendo. Hay otras características, luego veremos esas características. إخواني أخواتي ما تنسوش ديروا جيم، تكومبارطاو فيديو وديروا سبسكرايب، واللي ما فهمش شي حاجه غنحاول نبسط له باي طريقه، اكتبوها في التعليق. اعانكم الله والى اللقاء في الحصه القادمه ان شاء الله.